جديدة، كل يوم عندن خبرية، حالها بتحب كل اخواتها. ومليكة هي هي طميعة وما عجبها شي. عيلة فنية برمضان، جمعتهم حلوة كلها أمان. عيلة فنية برمضان، جمعتهم حلوة كلها أمان. ومحمد بيقدر زوعان ما بيصوم برمضان، وزهراء بتطبخ كتير وبتضل تسأل على الأذان، حبيبة خاله الفنان. عيلة فنية برمضان، جمعتهم حلوة كلها أمان. عيلة فنية برمضان، جمعتهم حلوة كلها أمان. ومحمد فاضل مشغول بأعمال حلوة للجمهور، وأشرف حامي بيضل متعب له قلبه على طول، وعامل له كتير مشاكل. عيلة فنية برمضان، جمعتهم حلوة كلها أمان. عيلة فنية برمضان، جمعتهم حلوة كلها أمان. عيلة فنية برمضان، عيلة فنية برمضان. اليوم أول يوم بشهر رمضان. أنا كتير بحب هيدا الشهر، وكمان أنا بحب الفانوس الرمضاني. okay، هات لحطه بالكهرباء لشوف كيف بضوي. يي صح، أنا ما فيني أحطه بالكهرباء، بكهرب بعدني صغيرة. لعيط لزهراء تحط لي إياه. زهراء، زهراء، شو بك؟ حطي لي إياه بالكهرباء. wow، لكن شو حلو يا زهراء، عم بضوي كتير حلو. على فكرة رمضان كريم، إن شاء الله ما يطول الأذان للإفطار. أحلى حلا. نعم. وين فانوس الصغير؟ بتلاقي جوا بخزانة خاله. okay. حلا. نعم. كيف بضووا؟ اسألي زهراء. okay. زهراء. نعم. كيف بضوون الفانوس؟ شكرا، رمضان كريم. وعليك. حلا، لاقي فانوسي أحلى من فانوسك. كل واحد بحب فانوسه. حلا. نعم. وين زهراء؟ هي بالمطبخ. زهراء. نعم. زوعان وين مفترياته؟ ما تذكرني بالأكل، ناطرة هالأذان ليجي. طب حطي لي المفترى. يلا. تفضل. لا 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 لا، انت صايمة، انا مني صايم. شو عم تحرقصني يعني؟ بعدين انت حتكبر وحتصير تصوم. بس هلا مني صايم، بس هلا مني صايم. نانا. شو فجعان؟ طول ليقدين. شو طيب الأكل. إن شاء الله ما أكبر كمان ضلنا آكل بشهر رمضان. صباح الخير خالو. صباح الخير خالو، رمضان كريم. وعليك يا رب. ليكي اليوم أنا ما لحقت تجيب الغراض كتير للبيت، فشو في بالبيت موجود بالخزاين اعملي لنا فطار، ماشي؟ okay. يعني شو ما كان، بس هاليوم إن شاء الله بكرة أنا بروح على التعاونية وبجيب كل شيء ناقصنا. okay ماشي ولا يهمك. طيب بدك شيء هلا؟ لا بدي سلامتك، حبلش حضر الفطار. يلا. شو حلا؟ رمضان كريم خالو، كيفك على الصيام؟ شوي تعبانة بس بتعود على الصيام، شو بيأثر؟ كتير منيح الحمد لله الحمد لله. يلا تعي معي تعي. عم تاكل؟ ايه هي لك صحتين. عيلة فنية برمضان. خير خير. okay جينا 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 فتحنا. حماد جايب لك خبر ابدا ما حلو. خبر شو؟ كيف بدي اقول لك اياها؟ انكسر اللابتوب. انكسر اللابتوب؟ كيف انكسر؟ انا وجاي على الطريق كنت جاي ركض قام وقع منه وانكسر. لك قال صايم ما في ادعي عليك، صايم ما في ادعي عليك. يعني انت رح تضلك هيك؟ والله رح تخرب لي بيتي، ما فينا نضلنا هيك. يلا الدنيا صيام. يلا بتفطر معنا عود. شو عاملين اكل؟ ما خصك. عيلة فنية برمضان. زهراء شو عملت لنا اكل؟ شي من قريبه، لانه خالو ما جاب اغراض اليوم للفطار، بكره ان شاء الله. الحمد لله. قد ايه بعد بده وقت ليقدم؟ يلا شي دقيقتين وبيقدم. خليني اقوم افطر معهم. الله اكبر. خالو يلا تعال افطر. يلا يلا جيت. يلا سموا بسم الله وبلشوا. بسم الله. يلا صب لنا عصير. هاي. محمد. بسم الله. خالو اعطينا خبز. لبلش انا بالشوربه. صبنا معك كمان. okay. يلا لصب صحن لوبيا إلي. خالو لف لي ساندويش بطاطا ومتبل. ونحن كمان. تكرموا. ناولني الخضرة. نحن كمان. اعطيني خيارة. هاي خيارة. مين بندورة؟ اعطيني بندورة. هاي بندورة. بندورة. أنا بندورة. ده خيارة. خيارة، هيدي خيارة. شو بعد بدكم؟ شو بدكم؟ بندورة. بندورة. هاي بندورة. فجلة. هاي فجلة. كثير. خالو فيك تجيب لي شوية ملح؟ لا كثير هالقد، بدي افطر خافوا الله. يي شو صار له؟ يا لطيف شو طلبنا منه ليه؟ كلوا يا عمي كلوا.